ليه لازم تزور بريشا، المدينة الإيطالية اللي محدش بيتكلم عنها؟ لو عايش في إيطاليا أو جاي تزورها، في مدينة ناس كتير بتعدي من جنبها متعرفش إنها مخبية أكتر من 2000 سنة تاريخ. المدينة دي اسمها بريشا، والنهاردة هقولك ليه لازم تزورها ولو مرة واحدة. قبل حوالي 2000 سنة بريشا كان اسمها بريكسيا، وكانت مدينة مهمة في العصر الروماني. وفي قلب المدينة لحد النهاردة هتلاقي كابيتوليا، معبد روماني اتبنى سنة 73 ميلاديا في عهد الإمبراطور فيسباسيان. يعني انت دلوقتي واقف في شمال إيطاليا وقدامك مبنى عمره تقريبا 2000 سنة. والأغرب إن المعبد مش لوحده، لا ده جنبه كمان آثار المسرح الروماني. يعني وانت ماشي في بريشا كده فجأة بتحس انك رجعت بالزمن للعصر الروماني. بس استنى شوية، دي لسه البداية. تمشي حبة صغيرين وهتلاقي نفسك عند الموزيو دي سانتا جوليا. المكان ده مش مجرد متحف، هنا هتشوف تاريخ بريشا وهو بيتغير قدامك من العصر الروماني مرورا باللومباردي والعصور الوسطى. جزء من التراث الأثري واللومباردي في بريشا مدرج ضمن موقع على قائمة التراث العالمي لليونسكو. وبعدين اطلع فوق هتلاقي نفسك عند الكاستيلو دي بريشا، قلعة ضخمة فوق تل في قلب المدينة. ومن فوق هتاخد واحد من أجمل المناظر البانورامية لبريشا، وهنا هتفهم قد ايه المدينة أكبر وأجمل مما كنت تتخيل. انزل بعدها على بياتزا ديلا لوجا، ميدان جميل جدا بعمارة بطابع فينيسي. وبعدها امشي ناحية بياتزا باولو وشوف قلب بريشا التاريخي والكاتدرائيات. ولو بتحب العربيات ركز في المعلومة دي، بريشا هي موقع ميلا ميليا، واحد من أشهر سباقات السيارات التاريخية في العالم. والسباق الأصلي انطلق من هنا لأول مرة سنة 1927. يعني بريشا مش بس مدينة تاريخ، دي مدينة لها اسم كبير في عالم السيارات كمان. وسط البلد كمان في مطاعم جميلة جدا وأسعارها حلوة قوي. حاجة جميلة كمان انك هنا مش وسط زحمة السياحة اللي بتشوفها في ميلانو وفينيس. يعني تقدر تتمشى، تشرب قهوتك، تستمتع فعلا بمدينة إيطالية من غير ما تحس انك داخل مكان معمول للسياح وبس. وعشان كده لو انت في شمال إيطاليا ما تعديش بريشا. 2000 سنة تاريخ، آثار رومانية، قلعة، ميادين جميلة، وتاريخ سيارات عالمي في مدينة واحدة. احفظ الفيديو عشان زيارتك الجاية، وقولي في الكومنتات كنت تعرف بريشا ولا أول مرة تكتشفها معايا. اتمنى تكونوا استمتعتوا معايا في جولتي النهارده. شير الفيديو واشوفكم في الفيديوهات الجايه على الف خير. تشاو.